هكا. اليوم ما عنديش حاجة معناتها concrètement في يدي. الله غالب يا خدوجة، سامحني. OK، عايشة. Mais معناها الناس معناها شنو بالرسمي تورينا هذيك. Les billets d'avion, l'hébergement تاعهم، les frais تاعهم، كل شيء ونحن. On n'a pas prévu que en fait, c'est une industrie dans laquelle on peut avoir des hôtels et des villages qui deviennent spécifiques à ça, avec des services entiers qui les accompagnent. Et là, c'est un axe où on peut gagner beaucoup. C'est réellement énorme comme potentiel. Et c'est à quoi. D'ailleurs, une vision, ça sert à ça. Une vision, ça sert à dire, voilà où est-ce qu'on veut être. Et ensuite, on met en place une stratégie et un ensemble d'actions en cohérence avec tous les acteurs. Donc, alors, ce que je dis finalement, lorsque maintenant je reviens vers la réalité, et lorsque je vais chez un médecin, vous savez, eh ben, tous les médecins, bon, 80% des médecins n'ont pas, même pas, sont encore au niveau de la fiche. Fiche médecin, mais fiche, ils n'ont pas un dossier, un petit logiciel. Ah oui, mais le logiciel, parce que l'ordinateur tombe en panne, et je ne sais pas faire une sauvegarde. Nous sommes à un niveau où chaque fois qu'on me demande, est-ce que vous êtes déjà venu? Ah, quelle année? Ah, donc je vais voir si j'ai encore la fiche pour trouver. Alors, lorsqu'on parle, on veut faire de santé, je crois on peut commencer, mais on commence par comprendre les besoins des acteurs, de tous les acteurs de l'industrie. Et puis on se dit comment on va améliorer ce service. Je vais prendre le cas du médecin, mais au niveau de la pharmacie, lorsqu'on donne des ordonnances, on ne sait pas ce que d'ailleurs les gens prennent, parce que apparemment un grand nombre de gens sont docteurs et prennent des antibiotiques sans consulter un médecin, et c'est le pharmacien qui prend le rôle du médecin en leur donnant des médicaments qui normalement n'est pas autorisés. En conclusion, ce que je veux dire, c'est que on doit faire une stratégie, une vision de ça, mais en tenant compte, et là, les bureaux d'études, dans les systèmes d'information et d'organisation que j'ai donnés, devraient faire un diagnostic de ce secteur stratégique en comprenant les enjeux, quels sont les acteurs, quelle est la situation, afin de mettre une stratégie cohérente. Et comme ça, je crois qu'on créera beaucoup de valeur ajoutée pour la Tunisie. شكرا. الهدف بتاعنا اليوم هو التفكير حول اعداد برنامج متكامل لتوفير الخدمات العمومية على الشبكات، يعني كافة المواطنين نوفرها المواطنين الكل في كافة الجمهورية، كافة المعتمديات، العمادات، في كافة الاماكن. باش نوصلوا للشيء هذا يلزمنا نحطوا برنامج عمل لتوفير البرمجيات والشبكات اللي توفر لنا هذا. فكنا من شيء هذا. اول حاجة هي اعداد شبكة ادارية كاملة على كافة مناطق الجمهورية، ان تكون تربط كافة الادارات وكافة الجماعات المحلية وكافة مراكز الامن والديوانه وكل ما هو معناها مركز قومي ولا عمومي يوفر خدمة للمواطنين، يكون مربوط بشبكة تكون خاصة، تكون فيها ال sécurité nécessaire باش معناها توفر الخدمة هذه للمواطنين. النقطة الثانية هي حول السلامة المعلوماتيه، توفير السلامة في الشبكة لكي نوفروا مناخ من الثقة الرقمية يخول لنا باش نوفروا الخدمات للمواطن بطريقة يعني سليمة، ويكون فيها الوثائق والمعطيات تكون محفوظة وتكون طيبة. النقطة الثالثة هي العمل على تطوير الحوسبة السحابيه ال cloud. علاش؟ على خاطر هذه معناها تجديد كبير في العالم الاعلامية اللي مكننا باش نوفروا برامج جديدة بطرق سهلة وطرق. طرق معناها عملية وتمكنا باش نوفروا الخدمة الاولين للمواطن بطريقة سهلة. اليوم عندنا العديد من الامكانيات الموجودة، الهدف اليوم هو انه نعمل مخطط معناها خماسي يوصلنا معناها توفير الخدمات اللي نحبوا عليها الكل في كافة المناطق. المواطن تكون الخدمة هذه ديمقراطية متوفرة للجميع، والنفاذ المعلومة يكون متوفر للجميع في كل المناطق. اليوم الاستراتيجية اللي باش تبنوها وين التوجه نتاعها؟ مثلا المشاريع الاولى، انا القطاعات الحساسة اللي معناتها تستوجب ان مثلا ندخلوا لها خدمة ال cloud، الحوسبه السحابيه. كما شفتوا في الاجتماعات اللي قاعدين صارين الان، عندنا المجالات الحساسة هي الصحة، هي ايضا التعليم مركزين عليه برشا، وعندنا ايضا حكينا اكثر زاد على ال tourisme لانه قطاع اقتصادي حساس هام جدا بالنسبة لبلادنا. لكن البرنامج هذا يشمل كافة المجالات باش نتعاونوا مع كافة الوزارات والادارات باش نطوروا الخدمات هذه بالتعاون مع القطاع الخاص. كما تشوفوا هنا اليوم احنا المنطقة هذه في المتيكا، يعني القطاع الخاص له اهمية كبيرة برشا، وباش تصير في نطاق تعاون بين الدولة، القطاع العمومي والقطاع الخاص. الاقتصاد الرقمي خريطة الطريق اللي قاعدين نحطوا فيها من هنا ل 2018 مش تتطلب منا جهد كبير برشا عمل، وخاصة العمل باش يكون في الحوكمة. لازمنا نلقاو الكيفية كيفاش باش شكون باش يسير هالبرامج هذه الكل اللي مربوطة ببعضها. كي نقول e-gov ولا e-santé والا e-tourisme، جينا اليوم نشوفوا نلقاو كل شيء مربوط ببعضه. اذا اسباب النجاح باش يكونوا الحوكمة، باش يكونوا التواصل بين القطاع العام والخاص والمجتمع المدني. هذو الناس كان ما يخدموش مع بعضهم ماناش باش نخلطوا لحد شيء. يعني لابد من العمل بجهد متكامل بين القطاع العام والخاص والمجتمع المدني. الثالث أمر اللي لابد منه هو التمويل. كما نجيبوش التمويل، والتمويل ما نجمش يجي من الحكومة برك ولا من les fonds برك، معناتها نتاع اللي تابعين الحكومة، يلزم يكون زاد يجي من القطاع الخاص ومن التمويلات اللي يجيو من برا. هذو من الثلاثة أشياء اللي باش يخليو هالاقتصاد الرقمي يمشيوا مع بعضهم. وانا ناكد برشا اللي الاولى يعني الحوكمة نخلطوا لها، خاطر عندنا تبارك الله اليوم وزراء خدموا لبرا ويعرفوا. التمويل زاد ماهوش مشكل، اكبر مشكل هو التواصل بين القطاع العام والخاص والمجتمع المدني. كي نقول تواصل مش اجتماعات، تواصل يعني حتى في العقلية، في العمل، كيف بالحق ترجع كالثقة اللي تنجم تبني تونس الجديدة وتونس الرقمية. الحوسبة تكنولوجيا وهي ماهيش حاجة جديدة، معناتها احنا الاشكال اللي احنا فيه توا كي باش نحطوا هذا في التعليم وفي الصحة، ما نحبوهاش تتحط المعلومات نتاعنا خارج البلاد. ماذا بينا في الحوسبة نتاعنا تكون المعلومات يكونوا موجودين داخل البلاد، لأنها الثروة نتاعنا هي باش تكون في المعلومات. إذا فما برنامج هو باش يتبعنا على المنظومات السحابية، هي ال cloud computing، national cloud computing، اللي عملنا فريق نتاع عمل قاعد يخدم على السلامة المعلوماتية. السلامة باش نقولوا شنو ما المعلومات اللي لازم يخرجوا من تونس وشنو ما المعلومات اللي لازم يقعدوا في تونس، وهذا امر هام جدا، لانه كان نجريو وما نردوش بالنا في الباب هذايا، معلوماتنا الكل باش يمشيو، ونهار اللي يقلقوا منا هذم الشركات العالمية نجموا ينزلوا على الفلسه ويوقفوا علينا الكل. اذا لابد من ارسال منظومة نتاع معلومات سحابيه تونسية، والمعلومات فيها يقعدوا المعلومات الحساسة، مش المعلومات الكل، المعلومات الحساسة يقعدوا في تونس.